رحل نجعي ساق صراعيف، تقلع بضفيف، قصد بر المتعة والكيف. يقول رحل نجع كماية السر والوجه لا غر، وسالف على الصدر وطير وبخنوق فوق العصابة. طبل الرحيل دق ونقر وعلم ونذر، نبه على النجع وحذر، تجلع رحل من عقابه. ساق المراحيل وصفر على الصبح بكر، يمرد كما جند عسكر ورا قيد ضابط حسابه. ورقيب صراعيف ينجر وغنام تنكر، محافل النساوين والذر العداد يجهل حسابه. وعقاد من الشقر والغر بسيوف تنحر، وزميم غيور وذكر، وفرسان تحرس أجنابه. ونخبة شواشين تذكر فن البرابر، وتضرب طبابيل وتذكر، ومطرب يرنم أقصابه. طبق طوى صعد وحدر وخنق وعر، روح جدا واسع البر ضح رجلك تهابه. قصد المكان المخير مزخرف منور، وصل على اسبوع وشطر، نزل فيه شبكة طنابه. وجنح طفح مد ونشر وعراض وكبر، وحمد مولاه وشكر على كثر عيشة كسابة. لا صنع بني وحجر، لا زرع خضر، لا حافلة نقل، لا جر، لا يشتغل الكتابة. بارك الله. مستقبل غيث ومطر وربيع زاهر، وكثر العلاليش والدر وزيتون والزرع صابة. وعايش على فكر تحر والقلب طهر، ليس الطمع به يغتر، يخطيه مسلك صوابة. ويبعد على ظلم وزور وفعايل الشر، لكن إذا حس بخطر لا يطيق يمسك أعصابه. يداوم على الخير والشر والبرد والحر، ويصبر على الحلو والمر والوان مطعم شرابه. إذا لزم الأمر واضطر وحمق ونظر، وساق بكاريه ونغر في القوم يشعل شهابه. يدهم على الموت مسر والعزم مقر، نعطي على النجع في الصور ونمثله بالنيابة. مربع في فجوج بمولات السيقان العوج، ترتع وتلوج وين دار الرملة عواطيف. ولا سواق تروج بولد النعجة وام خفيف. رحل نجعي ساق صراعيف، تقلع بضفيف، قصد بر المتعة والكيف. يقول رحل نجع ما بين الأفصال ورفع الأثقال، وقربع ضرب حس الأطبال تفطن عرف الدلايل. رحل على نياق وجمال وجماع الأموال، وحوش صراعيف وبال، وسبح ونين الشوايل. مخضب نساوين ورجال وبنات واطفال، تقود فراسين وابطال وراقيد في الحكم دايل. وقطعوا مسافات وميال وسرير يطوال، اتقوا على شبح الجبال لا من بقى يستخايل. ودخلوا ضحاضيح ورمال وعشب وبدال، وباقل وغزير وزال نوار عامل ضلايل. وقفار تسكن انواع واشكال من وحش وغزال، يصعب على كل ذلال يروموه كان القلايل. ونزلوا تقاصير الأضلال في سيوح لغوال، وقاموا زغاريت وحفال حيو وسهرة الليل طايل. تبزع مشى الضود همال لا حصر العقال، في عز ومناخ ودلال ورزمة فحول العزايل. توحشتهم غاضني الحال وغيابهم طال، كبدي على الجمر ملال صعبت علي الوسايل. وقاعد على النفس نحتال ونعيش في خيال، عاجز على كل سؤال وقلبي عليه الغلايل. غالب على الظن محال يخطر على البال، نغامر صعوبات وهوال ونحمل صهيد القوايل. ضحاضيح لكن على جال ما كان في البال، نسرج على كوت والوال قردوح وفي الخصايل. أشقر شطر عمري حجال زعزاع كيال، رش العرق زاد ونهال يشخر كمجن صايل. أروح قصد ناس عقال لا يغرهم مال، لا يعرفوا بني وقفال لا يرقدوا في الوكايل. أمال الكرم وهالأفضال في كل مجال، ولاهم شحيحين واسفال لا يخيبوا ظن سايل. لكن على غلط وهبال في نسج منوال، يعيشوا على حرب وقتال وخلاف بين القبائل. ريت شي ما كان في البال وكشفت الأحوال، لقيت الجهل مرض قتال مولاه يشكي العلايل. وكل عصر في خدمة رجال، نعطيك مثال اليوم وقتنا وقت نضال حافل بتاريخ هايل. اللي يخدم ويكد ويتحلى بخلاص وجد، وثابر وصمد يعيش ديما طيب وعفيف. اللي يخرب ويهد ما تعرف عاقبته كيف. رحل نجعي ساق صراعيف، تقلع بضفيف، قصد بر المتعة والكيف. وشكرا لكم. بارك الله.